مين اللي ممكن يرشدك؟ ناس عملت كده بالفعل، ولا ناس عماله بتقول لك ده الاقتصاد واقع، ده السياسه، ده الاهلي غلب الزمالك؟ عمري ما باجي اقول اصل الاسعار بتزيد، اصل في تعويم، اصل في تضخم، اصل العالم رايح في داهيه، اصل الوزير، اصل الرئيس. عمري ما برمي نتيجه اللي انا فيه على حد. ازيكم يا جماعه؟ ايه الاخبار؟ معاكم اسلام صلاح، والفيديو ده تكمله للفيديو اللي فات اللي احنا اتكلمنا فيه عن بعض الدروس اللي انا اتعلمتها لما كنت في الماستر مايند في بالي اللي كلفتني $10,000. فالفيديو ده تكمله للفيديو اللي فات. لو ما شفتش الفيديو اللي فات هسيب لك اللينك بتاعه تحت وفوق في الاي، روح شوفه. وخلينا ندخل في الفيديو ده ونشوف هنتكلم عن ايه. يا ترى ايه هي الرسالة اللي انت عايز توضحها للناس وعايز تشارك العالم بيها؟ الرسالة بتاعتك دي بقى هتاخدها حضرتك، هتحطها في الفانل او الويب سايت بتاعك، هتحطها على السوشيال ميديا، هتحطها على فيديو يوتيوب لو انت بتبيع من خلال فيديوهات، لو انت بتبيع من خلال ايميلات، لو انت بتعمل برزنتيشن هتحطها في اي مكان. وده ياخدنا للنقطة اللي بعد كده، بما ان احنا بنتكلم عن الستوري وهنتكلم عن حاجة اسمها الاكسبرت ستوري بوزيشننج، اللي هي الستوري بتاعتك كواحد خبير. بس انت مش بتحكي قصة الهدف منها ان انت تسلي الناس قبل ما يناموا. انت برضه لما بتحكي القصه دي فانت بتحكي القصه دي عشان تغير معتقدات الناس، عشان تحسسهم ان اللي هم عايزين يوصلوا له ده ممكن، وان انت كنت مطرحهم في يوم من الايام. اول حاجه خالص انت بتتكلم بيها في القصه هي الستراجلز، ايه الصعوبات اللي انت مريت بيها في اثناء ما انت كنت لسه بتحاول وبتسعى في الرحله بتاعتك. انا واحد من الناس كانت الصعوبات اللي مريت بيها ان انا كتير كنت بدور على حلول في اماكن متفرقه، واي حاجه بحس انها ممكن تكون هي دي الامل كنت بمشي وراه، في الاخر باخد على دماغي. قعدت كتير بدور على حلول موثوقه، كتير كانت بتبقى الحلول الموثوقه دي غاليه جدا بالنسبه لي، ما كنتش بقدر عليها. كنت بشوف ازاي ممكن ان انا اقدر احوش شويه فلوس عشان اقدر اقوم بعد كده مضيع فلوس الشهر ده كله في كورس واحد او في حاجه معينه اتعلمها، لحد ما ابتديت امشي على الطريق الصح واحده واحده. مش كده وبس، انا كمان شخصيه انطوائيه جدا، فازاي ان انا ابتديت احاول احل الموضوع ده في الكلام قصاد الناس، لان انا كتير لما كنت بتكلم كنت بتهته وانا بتكلم، وده كان بيعمل لي يعني ده كان بيخليني اتوتر اكتر. تيجي مثلا تقول الكلمه تلاقي نفسك تقعد كلمه مش عايزه تطلع، وانت بتتكلم كده تلاقي نفسك بتتلعثم. كتير كنت بمر بالموضوع ده ومش عارف الاقي له اجابه. كانش عندي اي خلفيه في التسويق، وده خلاني كتير مش عايز ابدا في التسويق، لان انا كنت شايف ان انا عمري ما هبقى شاطر فيه. امنت لفتره طويله جدا ان النجاح ده انت عشان تحققه لازم تكون شاطر في دراستك، تجيب درجات كويسه، تتخرج بمرتبه شرف زي ما انا عملت كده، تشتغل في شركات القمه زي ما انا اشتغلت برضه، عشان في الاخر تلاقي نفسك بتقبض مرتب عادي. ولازم تقعد تستنى بقى لحد ما ان شاء الله ربنا يكرمك لو معاك واسطه ان انت تبقى مثلا مدير مشروع ولا حاجه، عشان يعني يا دوب تشم نفسك شويه، تشم نفسك شويه، مش تقبض فلوس كويسه. فدي كانت المشاكل اللي انا مريت بيها في رحلتي. الخطوه اللي بعد كده انك تتكلم عن السكسسز او النجاحات بتاعتك. ليه؟ عشان مهم جدا ان انت تعرف الناس ان انت مش مجرد واحد بتعاني وخلاص، لا، تعرفهم ان انت معاناتك دي وصلتك لحاجه، وان انت بقيت شخص اوثوريتي او بقى ليك مصداقيه نتيجه النجاحات اللي انت وصلت لها. يعني كوني شخص انطوائي ومع ذلك بقيت بعرف اطلع اتكلم دلوقتي قدام الكاميرا وبكلم الناس عادي جدا، ما بقتش بخاف ان انا لو هطلع على ستيج واتكلم قصاد الناس، ما بقتش بخاف على الموضوع، تغلبت على خوفي. ما كانش عندي اي ماركتنج باك جراوند، ومع ذلك بقيت كويس جدا في الماركتنج، ودرست الماركتنج لالاف الاشخاص في شركات عالميه منهم يوداستي، وبسبب ده اتكرمت من رئيس الجمهوريه وزير الاتصالات. عمري ما كنت فاكر ان انا ابقى كويس في الكوتشنج او ان انا اشرح لاي حد، ودي كانت احد الحاجات اللي كان الناس بتقول لي خليك معيد او تعين في الكليه. كنت بقول لهم لا عشان ما بحبش اشرح. اكتشفت بعد كده لا، ان اتغلبت على الموضوع ده، وان المشكله ما كانتش في ان انا ما بحبش اشرح، لكن انا هشرح ايه. اللي ناس كتير ما تعرفوش ان انا اجلت قراري بان انا اعمل قناه على اليوتيوب حوالي 6 شهور، بس لما بدات الموضوع ده بقيت منتظم فيه لمده سنتين دلوقتي. كام واحد يا جماعه متابعني من اول ما ابتديت القناه؟ اكتب لي كده تحت وعرفني انت مين. اول ما ابتديت كنت حتى بتكسف اقول للناس مثلا اعملوا لايك وسبسكرايب للفيديو. لو الفكره انتوا شايفينها كويسه يا ريت تشجعوني، سيبوا لي لايك وشير وسبسكرايب. دلوقتي مش بس بقول لهم اعملوا لايك وسبسكرايب زي ما انت المفروض تعمل لايك وسبسكرايب دلوقتي، لكن كمان بقيت بطلع على ويبينارز وببيع، والحمد لله ده ساعدني ان انا اغير في حياه اكبر عدد ممكن من الناس. فدي السكسسز. نيجي بعد كده للخطوه الثالثه، هي السترينثs او القوه، نقاط القوه اللي عندك اللي ساعدتك تحقق النجاحات دي. انا واحد من الناس حلال مشاكل، مش بستسلم، نفسي طويل جدا، ما بخافش اخد ريسك او مخاطر. لغايه دلوقتي بتعلم من ناس كتير جدا وباخد نوتس، وبتحمل دايما نتيجه
نتيجه اي حاجه انا بعملها او اي ظروف انا فيها. عمري ما باجي اقول اصل الاسعار بتزيد، اصل في تعويم، اصل في تضخم، اصل العالم رايح في داهيه، اصل الوزير، اصل الرئيس. عمري ما برمي نتيجه اللي انا فيه على حد. والحاجه الاخيره بقى اللي انت بتقولها في الستوري بتاعتك ايه هي البليفز او الاعتقادات بتاعتك. واحد من الناس مؤمن جدا بان تطوير الذات والبيرسونال ديفلوبمنت مهم جدا لنجاحك طالما انت دمجته باكشن انت بتعمله، مش ان انت تقعد تطور في نفسك وخلاص. طور نفسك وروح طبق. مؤمن جدا ان البيع مش حاجه شريره طالما انت بتبيع حاجه من شانها انها تغير في حياه الناس. اكتب لي كده كام حاجه انت اشتريتها قبل كده ومبسوط ان انت اشتريتها، اكتب لي هي ايه. مؤمن جدا ان انا استثمر في نفسي ده احسن من الادخار مليون مره. انا ممكن اصرف كل فلوسي في حاجه بستثمر فيها نفسي وده ساعدني اكتر من مره ان انا احقق 10 اضعاف الفلوس اللي انا دفعتها دي. فكرك ايه اللي مخليني ادفع $10,000 عشان اروح ماستر مايند، خصوصا ان انا في وقت داخل فيه على جواز وبجهز نفسي؟ نفس الفكره. ما تفضلش كتير في الكومفورت زون، اطلع بره الكومفورت زون بتاعتك. نجاحك بره الكومفورت زون. اي حاجه صعبه انت هتمر بيها دي هتكون عنصر اساسي لنجاحك. مفيش نجاح بيجي وانت نايم. احد المقولات اللي انا سمعتها وغيرت طريقه تفكيري بشكل بشع: living the hard way is easy, living the easy way is hard. لو انت عشت بالشكل السهل دلوقتي حياتك هتبقى صعبه. سهل جدا ان انت تروح تاكل نودلز، تاكل اي اكل وحش، بس ده هيبقى هارد عليك، هيبقى صعب عليك بعدين لما تلاقي نفسك في اواخر الثلاثينات لسه او في الاربعينات ومش قادر تطلع السلم. وليفنج ذا هارد واي از ايزي. هيبقى صعب ان انت تستثمر في نفسك، هيبقى صعب ان انت تاخد اكشن وتعمل بيزنس، هيبقى صعب ان انت تحرم نفسك من الاكل المضر، لكن لما تلاقي نفسك عايش لحد ما يبقى عندك 80 90 100 سنه وانت لسه بصحه وعارف تستمتع بوجودك وسط اسرتك، ده هيبقى سهل. حاجه كمان انا مؤمن بيها هي ان انت هتكون الافريج بتاع اقرب ناس ليك. فلو انت موجود وسط ناس مفلسه، وسط ناس دايما بتقول لك انت ايه لازمه اللي انت بتعمله ده، اعرف ان انت هتكون زيهم. لكن لحسن الحظ دلوقتي الدنيا بقت كلها منفتحه على بعض، تقدر تدخل جروبات على الفيسبوك لناس بتشاركك نفس الاحلام والطموحات والاهداف عشان ما تحسش ان انت الشخص المجنون الوحيد، لان في ناس كتير مجانين زيك والمجانين دول هم اللي بيغيروا العالم. قولت شويه في الاكسبرت ستوري بوزيشننج، بس دي عشان من اهم العناصر اللي انت لازم تكون مجهزها وكاتبها لنفسك لو انت فعلا عايز تعمل ليك جمهور مخلص. هياخدنا على الدرس السادس اللي معانا، اللي هي الانفايرمنت او البيئه المحيطه اللي انت موجود فيها. دي ما اتقالتش بشكل مباشر واحنا موجودين في الماستر مايند، لكن دي حاجه لمستني بشكل شخصي جدا وانا موجود وسط ناس من 12 دوله مختلفه. So trying to record myself at the same time to show my followers how cool I am. So my name is Islam and I'm from Egypt. Nice to meet you. And I help business owners and coaches effectively promote and sell their knowledge to impact more people. Nice to meet you. في كتير فيهم كان لسه بيبدأ البيزنس بتاعه، وفي كتير فيهم كان محقق البيزنس بتاعه ملايين الدولارات. فلما تلاقي شخص زي ده لسه في الثلاثينات والبيزنس بتاعه محقق ملايين، وتلاقي ان هو شكله كويس وصحته كويسه، طب يا ترى انت ازاي محقق العناصر دي كلها؟ انا واحد من الناس كان عندي حيره جدا في البيزنس بتاعي، كنت وصلت لمنعطف كده ان انا مش عارف اعمل ايه، لان انا واحد من الناس دماغي بتقعد تفكر في مليون حاجه في نفس الوقت، وببقى عايز اعمل كل مليون حاجه في نفس الوقت. فلما تيجي تشوف الناس دي كل واحد فيهم بيفكر في ايه وايه الخطوات اللي خدها، ده عمل لي كلاريتي ووضوح في دماغي بشكل انتوا ما تتخيلوش. ودي انت مش هتلاقيها غير لما تكون وسط الناس الصح. لان لما تيجي تفكر فيها يا ترى انت مين اللي ممكن يرشدك؟ ناس عملت كده بالفعل، ولا ناس عماله بتقول لك ده الاقتصاد واقع، ده السياسه، ده الاهلي غلب الزمالك، ده ايه اللي يا ترى انت بتعمل يا ابني اللي انت بتعمله ده ليه يا ابني؟ ركز في شغلك، اقعد ادعي معانا على الوضع السيء اللي في البلد. مين اللي هيوصلك للي انت عايز توصل له؟ الحاجه الاخيره اللي هنتكلم عنها هي رحله العميل. ولما بقول هنا رحله العميل انا ما بقصدش الكاستمر جيرني من وجهه نظر ماركتنج اللي هو اويرنس وبعد كده انترست وديزاير وكونفرجنز، لكن بتكلم على رحله العميل من ناحيه الترانسفورميشن او التحول. لان لو جينا نبص للعميل في البدايه، فانت في الغالب هتلاقي عندك العميل زعلان وعايز يوصل لمرحله تانية ان هو يكون مبسوط فيها. واضح هنا طبعا زي ما انتم شايفين ان في ستراجل تاني انا نسيت اقول لكم عليه، وهو الرسم امام الجمهور. دي حاجه انا لسه مش عارف اتغلب عليها الصراحه، فانا همسح العك ده كله وهرسم الحاجه واجي لكم من جديد. كده رسمناها بنظافه. الحاجه الاولى اللي انت المفروض تتكلم فيها عشان تساعد العميل بتاعك يوصل من المكان اللي هو فيه دلوقتي للمكان اللي هو عايز يوصل له ويتغير، هي الموتيفيشن او ان انت تحفزه. الناس بتتحفز دايما لما انت تديهم امل وتكلمهم بالحاجه اللي هم عايزين يوصلوا لها. تخيل لو انت نايم وابتدى ان انت يجي لك ليدز، والليدز دول يتحولوا لسيلز اثناء ما انت نايم، هنا انت اديتهم موتيفيشن. مشكله الموضوع ده ان انت لو ما اديتهمش خطه واضحه وفي نفس الوقت قلت لهم ازاي ممكن يحققوا الموضوع ده وازاي يعملوا كويك
كويك وينز، يعملوا انتصارات صغيره في رحلتهم، مش هيستمروا على الموضوع. ودي الحاجه اللي بتخلي حجوزات الجيم بتكون كتير جدا في اول اسبوع في السنه الجديده، وبعد كده الناس ما بتروحش. الحاجه برضو اللي بتساعد ان الموتيفيشن ده يفضل موجود برضو هي الانفايرمنت او البيئه اللي انت موجود فيها. وافتكر دايما كده، لو في حد فيكم مثلا جاي مره يروح الجيم ولقى نفسه مكسل مش عايز يروح، قارن ما بين ده وقارن لما تشوف بقى في حد من اصحابك مثلا يجي معاك. شوف انهي فيهم اللي بيخليك تواظب اكتر على الجيم، تواظب اكتر على الدايت، تواظب اكتر على كورس انت بتروحه او ورشه او تدريب. البيئه. الحاجه الثانيه اللي بتخلي الناس يوصلوا من المكان اللي هم فيه للمكان اللي هم عايزين يروحوا له هي الفير او الخوف. احيانا الناس بتكون خايفه لانها مش واثقه في الحاجه اللي انت بتقدمها، او ان هم هيضحوا بحاجه معينه، هيضحوا بالاكل اللي بيحبوه، هيضحوا بنومهم، هيضحوا بمجهودهم. واحيانا بتبقى الناس خايفه انها تضحي بهويتها. ممكن واحد شايف نفسه ان هو شخص انطوائي وانت عايز تثبت له ان حتى يعني اسلام صلاح هو شخص انطوائي ومع ذلك بيطلع يتكلم قصاد الناس، فهو ممكن يبقى خايف ان هو يطلع يتكلم قصاد الناس عشان ما يضحيش بالهويه بتاعته. يعني هو بيفضل ان هو يكون صح في اعتقاده بنفسه عن ان هو ينجح. انتوا متخيلين؟ فده الفير. فيا ترى انت تقدر توضح ده للعميل بتاعك ولا لا؟ بعد كده يجي معانا التشويسز او الخيارات. لازم توضح للعميل خياراته، لان ممكن يكون العميل محصور ما بين خيارين والخيارين صح ولازم يختار ما بينهم. حوش فلوسك ولا تستثمر، الاتنين صح. بس يا ترى انت ايه اعتقادك من جواك اللي انت تقدر توضحه للعميل؟ ليه انا كاسلام شايف ان الاستثمار احلى من الادخار؟ ان انا لو عايز اوصل لمليون دولار فانا ممكن اقعد احوش 1000 دولار لمده 1000 شهر، او ان انا ممكن استثمر ال 1000 دولار دول في حاجه معينه، في كورس معين، في كوتشنج، يجيبوا لي المليون دولار. يور تشويس، خيارك. الحاجه الاخيره اللي انت لازم توضحها للعميل هي الريزلت اللي هو عايز يوصل لها. ايه النتيجه اللي هو عايز يوصل لها؟ هل هو عايز كونكشن، يكون في تواصل ما بينه وما بين حد؟ حب؟ هتقول لي اسلام طب انا دلوقتي في ماركت ناشف ما فيهوش حب، انا بتكلم الناس عن التسويق. طب ما انت لما هتعلمه تسويق هينجح في البيزنس بتاعه، فهيحقق فلوس اكتر، والبيزنس بتاعه هيدور لوحده، فهيقدر يقضي وقت اكتر مع الناس اللي بيحبها. ممكن عايز يحس بالانتماء، وجوده وسط عيله فيرتشوال، عيله رقميه، عيله ناجحه تشده. عايز يحس بالحريه، وده كان اول حاجه خالص حركتني من الاولد ويز او الاساليب القديمه بتاعتي عشان اكسر قيود الوظيفه. الحريه. ايه اللي انت تقدر توضحه؟ ايه النتيجه اللي انت تقدر توضحها للعميل بتاعك؟ دول كده يا شباب كانوا السبع حاجات اللي انا اتعلمتهم من الماستر مايند الاخيره دي في بالي. ممكن نحط فيهم كمان حاجه تامنه انا اتعلمتها ما كانتش على بالي بس بقولها دلوقتي. ما تخافش انك تاخد فتره ووقت وهدنه من البيزنس بتاعك وتروح مكان هادي عشان تخطط للبيزنس بتاعك. كميه الوضوح والكلاريتي اللي جات لي من الاسبوع اللي انا قضيته هناك ده عشان اقدر اخلي البيزنس بيدور لوحده واقعد اخطط للبيزنس السنه الكامله دي، بحيث اكون شغال على البيزنس مش شغال في البيزنس. في الفتره اللي انا موجود فيها هناك دي كانت فاصله في حياتي بشكل انا ما كنتش اتخيله. افصل، سافر. للسفر 7 فوائد وعيب خطير اللي هو الجيت لاج. انا فاكر يوم ما جيت ده دخلت نمت الساعه 4 العصر وصحيت الساعه 12 بالليل، اللي هو كانه من 10 بالليل ل 6 الصبح هناك، فده مدمرني. بس ده يعتبر العيب الوحيد، لكن غير كده روح وانطلق. اكتب لي كده ايه اكتر حاجه استفدتها من الفيديو ده، وايه الحاجه اللي انت كوميتد وناوي ان انت تبتدي تشتغل عليها في الفتره اللي جايه. لان زي ما بقول شغلك هو اللي هيوصلك، مش ان انت تقعد تسمع وتتحفز وخلاص. شكرا ليك واشوفك الفيديو اللي جاي.